الخوت السلام عليكم. خوتي غادي نقدم واحد الجهاز رخيص بزاف ومنتشر على ما كنظن في الاسواق. كانت خرجت واحد النسخة ديال ال K 2، شوية خرجت هاد ال K 3. فانا غادي نقول لكم بعدا المميزات ديالها وعلاش طرحتها. فانا من الاجهزة الرخيصة ما كنحاولش نديرها في القناة، ولكن باش نعرفوا بها، باش حتى اللي حدا شي بائع ولا كيبيع هاد الاجهزة ومهتم بالقنوات الاسبانية و surtout الارضية، فياخذ هاد الاجهزة. فراه فاتحها يعني بواحد ال serveur داروه له خاص الشركة ديال فيزيو. كنظن اول شركة كتهتم بالقنوات الاسبانية اللي كاينه في الهسباسات 30 درجه. هي قنوات ارضية كتبت على الهسباسات بالتقنيه ديال ال multi-stream. فالجهاز multi-stream، فتقدر تقبط به القنوات الفرنسية اللي كاينه في يوتيلسات W5، والقنوات كذلك الارضية المغربية اللي كاينه في اليوتيلسات 21، وكذلك القنوات اللي كاينه في الاكسبريس 14، وكذلك القنوات اللي كاينه في واحد القمر نيجيري 52 درجه. فالجهاز كما قلت لكم كيجيب serveur سماوه ال V-Cam. ال V-Cam وهو مختص فقط، يعني ما تقدرش تخدم به الاسترا او الهوت بيرد او شي قمر اخر، مختص فقط بالقنوات الاسبانية اللي كاينه في الهيسباسات. فانا غادي نقدم لكم الجهاز وغادي نوريكم حتى الميني، وغادي نقدم الثمن هو الاول، لان بعض الاخوة كنخلي الثمن هو التالي وكيبداو في les commentaires يصدعوني ما ذكرتيش الثمن ما ذكرتيش الثمن. الثمن ديالو الخوت عند الباعه ما بين 130 درهم 140 150 درهم، هذا هو الثمن ديالو. وراني قلت لكم المميزات ديالو. كيقبل ال USB to LAN، يعني تقدر تخدمو بال USB to LAN. ال USB to LAN هي هذه اللي ما كيعرفهاش. ال USB to LAN كتكون هنا، انا ما عرف فين درتها والله، راني متلفه هنا. عاد قبيلة كنت كنخدم بها واحد الجهاز. هذه هي ال USB to LAN وخلاص. كيقبل ال clé wifi، فاللي عنده clé wifi فراه يخدمها بال clé wifi. المهم كيقبل ال USB to LAN، multi-stream، كي accepter اليوتيوب، في اليوتيوب. الميني ديالو الاول هو هذا، هذا هو الميني الاول ديالو. ولكن من بعد انا غادي نفلاشيه قدامكم وغادي تعرفوا الميني الشكل الجديد. يعني انا عجبني الشكل الثاني الجديد. ف غنبقاو مع ال numérique نقدموه، ومن بعد ديك الساعة نوريكم كيفاش دوزو الفلاش. سمحوا لي راه مضروب في يدي، جيت كنقطع واحد الليمونه وهي تفرشخ لي يدي. فالكرتونه هي هذه، فالجهاز هو هذا. نوريكم النيت باش كيجي. نحيدو له هاد ميكا، هذاك الصبع واكلها النيت. فالجهاز هو هذا، تقريبا داير بحال شي بحال واحد الحلوة داك غريبة ولا ما شنو كيقولوا لها. هنا كاين المدخل ديال ال AV الا كتلاحظوه، اللي عنده تلفازه عادية. هنا المخرج ديال ال HDMI، لان كي supporter ال HDMI. هنا ال port ال USB الاولى، وهنا اللي كيمشي للتبصيل. الا قلبناه من الجهة الاخرى ال port ال USB الثاني، وهنا البلاصة ديال العوينة، وهنا ال RS 232 باش تفلاشيه، وهنا المدخل ديال الطاقة. هذا هو الجهاز. نديرو حنا هنا، الا زدنا فتحنا الكرتونه، هذه télécommande كتخدم له بزاف ديال التيليكوموندات، هادو موجودين، التيليكوموندات موجودين. فكتخدم له ديال الايكولان، كتخدم له ديال الفيم تو بران. المهم ال télécommande هذه متوفرة، يعني ما تقلقش على ال télécommande الا غبرات فموجوده. هذه العوينة، العوينة ديالو. وخلاص واحد الكابل ديال ال HDMI تقريبا متر. والله الا تهلاو في الكابل، انا قلت غادي يجيب شي 4 متر ولا هذا، ساعة تبارك الله راه جاب مترو ديال الكابل مترو، وواحد ال chargeur ديال 12 فولت ديال 12 فولت، وخلاص جوج ديال الحجرات او جوج ديال البطاريات. دابا غادي نمشيو الخوت للمينو، غادي نوريكم كيفاش تعاملوا معاه وكيفاش ان تاكتيفيو ال serveur اللي كيجي معاه. فهاد الطريقة ديال نبعد الصورة، فشي اخوه youtubers يعني مشهورين هما اللي قال لك اودي تبدا تبعد الصورة من الاحسن باش اليوتيوب يبعد. فلاش هنا غندوز ملف ديال القنوات، وغادي ندوز حتى الفلاش. فغادي تجي لهنا. فهي ال software upgrade، فكتلقى USB upgrade all، كتجي كتقلب على ال flash. ال flash انا دايرو هنا، غتلقاه بسميت K3، version K3 هو هذا. غندوز اخر flash. ال flash كيدي شي شوية د الوقت، فالخوت انا غادي نوقف الفيديو على ما يدوز الفلاش، وغادي تشوفوا كيفاش ان الميني يتغير وكيفاش غادي نكونيكتيه مع الويفي. يلا صبروا على ما يدوز الفلاش. هنا الخوت هو دوز الفلاش وغيرو démarrer. شي كي ولا الميني، فالميني جد رائع، فكيسيبورتي كما قلت لكم Smart Plus، يعني بغيتي دير فيه الكود ديال Smart Plus، فيه القران الكريم، فيه التطبيق ديال القران، وفيه هنا فين تقدر تدوز عاوتاني الفلاش وتدوز يعني تلعب ال gamer، ال Wi-Fi، هنا ال USB to LAN، وهنا مجموعة ديال التطبيقات بحال اليوتيوب، بحال الاكستريم، بحال ال Smart، وهنا باش دوز ال flash online. هادشي كامل غادي نشوفوه، غير هو l'activation انا نقول لكم باش كيتاكتيفا، لان التقني ديال ال Vision كان عطاني كيفاش انه كيتاكتيفا، باش الناس اللي ما عارفينش مازال وصلت المنطقة عندكم. فانا غندوز بعدا ملف ديال القنوات هو الاول، كتجي ال expansion، كتجي ال USB، كدير ال software upgrade، كتخليك في ال USB، هنا software upgrade. فهنا في ال user ما تختارش user، اختار canal list. هنا فين خطأت وسمحوا لي، حيت واحد النهار دوزتو بداك ال user ما عقلتش. المهم كتجي ال file path، كدير OK، تكون داير ال USB OK، غتلقى هنا ال K3، ما تدوزش داك ال K2، K3 2024. الملف القنوات مستف ناضي، ودايرين لك حتى داك القنوات ديال الاريبيتس، الارابيتس ولا الابيريتس، الابيريتس، الاباريتس، والله ما عرفت واش الابيريتس ولا الاباريتس ولا ابيريتس، قيل ابيريتس. صافي ها هو ملف القنوات، شتي راه مستف ناضي في النايل سات. بغيتي داك الساعة تزيد صاحبنا شنو كيقولوا لها، راه فيه حتى الجزائرية يعني بالكود. صافي الخوت راه مزيان، يعني كدوز ملف القنوات. فالخوت انا غادي نقولها بالصوت، l'activation غتجي ال expansion، غتبرك، غتجي لهنا وغدير 4 ستاوات. ملي غدير 4 ستاوات غتبان لك واحد الخانة لتحت فيها ال serveur connecter، وغتكونيكتا. بالنسبة للويفي فانا غادي نحيد clé Wi-Fi، غادي نحيد هاد ال clé وغادي ندير clé Wi-Fi. عقلوا معايا راه قلت لكم شنو غادي تدخل كيفاش تاكسيدي ال serveur expansion OK، وغادي غتخليك هنا في هاد الاخر وتكتب 4 ديال الستاوات، 4 ديال الستاوات. غير غتكتب 4 ديال الستاوات automatiquement غيبان لك واحد الخانة لتحت سميتها serveur. انا غادي ندير clé Wi-Fi نوريكم كيفاش تكونيكتي. فكتجي الويفي، تصبر شي شوية غيقرا ال clé Wi-Fi وكتدخل الكود ديالك. une fois كتدخل الكود ديالك كتبرك على البوطونه الصفراء، كتبرك طيحت شي حاجة، كتبرك على البوطونه الصفراء، اسمحوا لي. صافي كتبرك على البوطونه الصفراء وكتجي لل save. ها هي صافي. هنا راه تكونيكتا، راه بين لكم راه واحد العلامة هنا، ها هي هنا. صافي راه تكونيكتا، كتخرج. واش كتخرج غتلقى القران الكريم بطبيعة الحال كله، تلقى 60 حزب ورمضان جاي. هنا ال setting كتختار ال language، كتختار بزاف ديال المعلومات، ال couleur ديال ال setting مجموعة. هنا الا بغيتي تاكسيدي ال Smart، وهنا l'installation، هنا factory default، واليوتيوب راه خدامه فيه مخيرة. فكتجي ال extension غتلقى network application، ها اليوتيوب راه خدامه فيه، يعني ارخص جهاز كيخدم اليوتيوب. صافي. وكيقول لك المحتوى الرائج، الموسيقى، العاب فيديو، الرياضة، ال short، يعني الفيديوهات القصار. صافي هادشي اللي كاين الخوت في هذا الجهاز هذا، ونتمنى اني نكون عطيت. هنا خلاص فاش كتبغي دير mise à jour online فكيعطيك اخر mise à jour، كيعطيك حتى الاخر canal list تقدر دوزها. كدير OK دغيا وكي redémarrer. اخر mise à jour هو هذاك الفوقاني، داك ال VH 21 285، داك هو اخر فلاش. صافي، هنا راه كيكون دوز ملف ديال القناه. غير كما قلت لكم، انت كيبقى لك télécharger القمر ديال l'Hispasat. غتجي لهنا وغتدير antenne وغتختار القمر ديال l'Hispasat و télécharger. راه كما قلت لكم راه multi-stream. وال patch كيفاش كت activer ال serveur؟ فكتدخل داك البلاصة ديال ال expansion، كتوقف عليها، كدير OK، غيخرج لك واحد الصفحه، كتبرك على اربعه ديال الاصفار وكيعطيك كيعطيك ال serveur ديالو. هنا الياهسات ما كاينش، غتقدر تزيدو الياهسات. عييت نقلب عليه، هيلاسات، الانتلسات، خصو يكون هنا حدا الانتلسات. الصراحة الله هنا خصو يكون بحال يامال. طور اليوتيلسات الاكسبريس 4، يقدر يكون هنا الانتلسات. ها الهيسباسات هو الرقم 77. صافي، كتجي لهنا للرقم 77 وكدير recherche، كتهبط لتحت وكدير Super Beeland، فكي rechercher لك القنوات ديال الهيسباسات. يلا، تبارك الله عليكم.